Love is you. السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ J'espère que راكم مليح. انا راكم مليح، انا راني سوبر. كما راكم تشوفوا الطوموبيلات و les polos ما باليش والكراوج راهم يدوروا. رانا في WRC 4. ندير لكم une petite vidéo باش تعرفوا شنو WRC 4 واش راني نعاني. خرج le jeu هذا 25 اكتوبر 2013، عنديش بزاف ملي خرج، تيليشارجيتو لعبتو عجبني، حبيت نبارطاجيه معاكم. J'espère que تعجبكم يعجبكم. شوفوا alors دخلت لهنا options باش نوريكم باللي le jeu اني دايرو maximum. والو aide pilotage والو والو، frein automatique zéro، كلش zéro، en plus manuel، transmission manuelle. Alors نبداو نديرو une petite vidéo هكا تاع spéciale rapide. نديرو هديه عزهر random، ما نعرفو ni ما طوموبيل ni ما pilote ni ما stage. كما راكم تشوفوا عدو بالله، شوفوا واش كاين في يدهم. كيما تشوفوا ال jeu يعطينا une petite présentation على la map. Graphiquement ما كان وانا pour moi بينو بين 3 ما كاش une grande différence، كاين juste une petite différence. Graphisme لقيا ماشي شباب. هيا بسم الله. حبس. هيا بسم الله. حسنا هادي يلا بيلي. حسنا. باكيكم واعر ال jeu بزاف واعر، يعني graphiquement من الداخل يبان شباب، من برا ما كان هكذا شغل راك تسوق طوموبيل تاع الصح. هكا خا درت quatrième غلط. كون تشوفوا les vitesses وين درتهم تهبلوا، غلط درتهم في ال R وفي marche arrière. هاي marche arrière marche arrière marche arrière. شوف première. هذا vrai hardcore زعما، اللي حاب اللي باغي نسقسيك اللي باغي يلعبو هضرات التفكير. Première deuxième، شتو واحد deuxième يمشي 80. إنه ال rallye motherfucker. أيوا أوه يا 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 يا. والله هي لاما راحت، لاما راحت هربت. فراما تديسيدي واش ندير، ما نجبدش فراما. وجست ال virage خير منك. ريماركيو بلي فيه 3 4 ولا 5 فيلا ما بالي. عجبوني les vues تاعو. Par contre كاين بزاف les jeux اللي ما دارولهمش la vue extérieure هكا. La tortue تقلبت. مانيش نشوف. هاي ولات منا طريق منا. ماشي منا، حبس جبنا فراما. كل حال ماشي ال problème نجيو premier ولا deuxième ولا. شوفوا dégâts طوموبيل، dégâts طوموبيل ماشي dégâts. اي موا يا موخده. هاي روح سليب عدلان. عيطوا معايا سليب عدلان سليب عدلان، ولا حبيتو تعيطوا ديزات شو ولا اللي يعرفوني يعرفوا بلا يعيطوا لي سليب عدلان. روح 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 ما تخافش، روح اني معاك، روح روح روح. هذا شغل صوالح اللي يحب صوالح تاع ال rallye télécharger. انا عجبني نكذب عليكم، عندي une carrière فيه، ماشي une carrière في الصح، une carrière في ال jeu برك. Pourquoi pas une carrière في الصح. Putain de merde. هاي نديروها marche arrière. روحي غطاني بيدو مانيش نشوف pilote تاعي. يلاه pilote. هايا هكا باش نزيدو نلعبو، تعرفوني bien ولا نعرف نلعب. بصح هكذا راهو كلش ما كاش frein automatique وهذيك والو والو جريك والو. هكا صح انا راني نلعب، ما كاش Need for Speed ويقول لك نعرف نلعب كيما الطويل و مالو ما يدير والو. هكا تعرف صح واحد ولا يعرف يلعب. راحي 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 بلاكي بلاكي يا زح، حفرين les tranchées تاع الالمان les côtés. اوه frein à main، ها واحد اخر frein à main. البولو مسكينه تاع كريم واش صرالها؟ مزيان مانيش باللوغان، يلا تردت عليا مع زكي. اوه با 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 باي، بالك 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 frein à main. ما نديرش deuxième، ما نديرش troisième، شو عليه première. خلاص لازمش نديكرادي بزاف. شابه frein à main frein à main frein à main frein à main باش ما تهربلكش. voilà frein à main ما تدوريش، تحبسيش. وعلاش راكي تخطي؟ وعلاه arrivée. هاي نديروها cinquième، عاد شنو نديرها cinquième. كيما راكم تشوفوا الطوموبيل تاعي طاحوا لها سنان avant، بعد نخدم لها dentier واحد اخر. وهنا هاد la section ماشي تاعي، تاع الاماتشي هو اللي عنده يقدر يلعب en ligne. انا ماليش واش يلعب، هاي erreur de connexion annulé. حنا ما نحوسوش. شحال جينا انا مع la fin كاع. وين راني؟ اندرياس ميكلسون، اني le 18ème l'avant le dernier abandon. يا الزح ما غير قلت دخل الاخراني. لا بينيتو غيرا، هذا بينيتو غيرا كون كش ما حكمته la diarrhée ولا زعما علاش حبس. يا قولي حسب واحد يسقهوى ما شكيتش وما دي يسقهوى، بصح la diarrhée كي ما تحبسلكش ولا حكماتك. يا WRC واش نزيدو دوكا؟ على كل حال كانت une petite vidéo باك ما تقولش هذا يلعب ما يلعبش، ما باليش في commentaire، دير j'aime، partager ما تبارطاجيش، دبر راسك دبر راسك يا مواطن. و chargement تاعو ثقيل اللي ما يصبرش كيما كي اليوم هذا فاكا غير ما كان له يلعب. هيا قلت لكم ثقيل chargement تاعو بزاف كاع. الحمد لله شربت شويه ما مطوى راحت. chargement اسمع نروح نسقهوى ونولي. OK روح عليكم خاوتي. la pause تاعي تاع القهوه كانت شويه طويله، هي بصح مزيان رحت ندير pause قهوه، رحت نستنى هاد الزبل هذا اللي هو يطول بزاف، هبلني في كل بلاصه تدخل وين جات يطول. مع الاول باك تشوفوا هذا الفوكس تطلع وما باليش، شوفوا زعما ابو ظبي ابو شكوبي. معليش mon WRC، mon WRC واش فيه données du pilote تاع ال pilote. ال pilote هاي لك عندنا عدلان عين الدا زايد في الكينيا. فوطون تاعي هاي ليك deuxième pilote مومن طويل زايد في الكينيا تاني وليد عمي مومن طويل. la photo عند بوشعور هذاك على droite. ومارتا كالابيرو هادية مدامتو مدام طويل normalement. numéro تاع la voiture 69 والبلاكا هاي ديك 2013. هو مخلصها طويل، مخلص لنا الفوكس تاعنا. الفوكس 2013 الجي 35 matricule تاع اسبانيا. فهموها كيما حبيتو. هيا راه زين. واش ثاني multijoueur ماشي تاعنا تاع الاماتشي. carrière نوريكم à peu près la carrière تاعي. هاي ليك مازالني junior، مازالني طفل صغير chargé. ني على بالهم انا داير سنين داير سنين جيمناستيك كيما قال زينو. هاي ديك هنا كنت ندير جيمناستيك زينو. ليك ليك زعما هنا زعما ساعة هربة. شتو هالبولو تاع كريم؟ والله غير وقيله هو. سمعتو يعاودوها؟ هاو راح، هاو والله ما حب يدار يا كريم. هاوليك هاوليك يا حبس يا كريم يا السح. هاوليك والله غير هو من الداخل. هاوليك يا السح، هاوليك لابس الماسك تاع انونيموس كيما تاع فيسبوك. dernière information يقول لك ولا صبت شتا يقول لك هاي الطونوبيل كيفاش قال هذيك الطونوبيل هذا les emails. حنا عندنا connexion لهنا 20 ميجا برك، ماشي حاجه، ماشي parce que عندنا 5G لهنا. هاوليك مومن طويل هذاك بوشعور، شحال وانا نقولوا حفف، هم جايين يفيلميونا ما حبش، دوكا طفرت. هم جاو فيلماوه بشعرو شغل روبنسون كريزوي. زيد manage personnel، manager personnel، هذا مدام طويل هي هايليك مارتا كاباليرو، هايليك تشوفوا فيها كيف نسيو ندخلوا تشوفوها مليح. هايليك bien joué في يا رمات لك الماء طويل. هيا راح يدور بيا مدامتو، معليش بصح info d'équipe، info d'équipe. هاو اسماعيل ربح وسيدي علي. شنو هادي؟ فورد فيستا، هاي هادي الفورد اللي شراه لنا مومن. هاي لك info ومستيكيها info، انا ما على باليش. هاي لك traction avant، يا الزح قلت له ديرها traction arrière، normalement يقدر يموديفيها. معليش le poids 1030 كيلوغرام، فيها 163 chevaux، 7500 tours par minute، c'est bon c'est bon. ال couple ما بالناش couple، حنا célibataire ماشي couple. هيا خلاص راه menu principal، ما يزيدناش بك chargement يا ربي. هاي ليك mode rallye، c'est un mode تخيرو فيه. هاي ليك il s'agit d'une série de rallyes autour du monde، gagner autant de points que possible. Les points هادو من ربحهم تاع origine pour battre vos adversaires et devenir champion du monde. Si vous préférez une expérience personnalisée, vous pouvez modifier le calendrier de la saison à votre convenance. هاي ليك كل رالي وكيفاش. هذا تاع normalement كاين واحد فيهم تاع les débutants، هذا normal وهذا maximum. على كل حال spécial rapide اللي لعبناه هذوكا. انا واش نقول لكم، نبقيكم على خير و ان شاء الله في la prochaine vidéo. هي خلاص. Survive.